وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وصلى عليه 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 وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا
محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا مركز بابر صلى عليه وسلم আমরা শান নামাজের শেষ অন্তে নফল বকশিসের পর বেতন নামাজের পর পীর দস্তগীর খাজানের রহমত আমার খাজাবার শিক্ষা দিয়ে গেছেন যে বাবা সকল তোমরা শান নামাজের শেষ অন্তে 500 মতো দুরূদ শরীফ না পড়ে বিছানায় পিঠ লাগায়ও না। বিষয়টা হলো এরকম, হাদিস শরীফে আসি আছে আল্লাহ বলেন যে আমার হাবিবের নামে যারা মহব্বত একবার দরুদ শরীফ পাঠ করে থাকেন, একবার দরুদ শরীফ পড়ার সঙ্গে সঙ্গে আমি আল্লাহর পক্ষ থেকে তার উপর 10টা রহমত ছেড়ে দেওয়া হয়। সে যেখানে যে অবস্থাতেই আল্লাহ নবীকে স্মরণ করলে, দরুদ পাঠ করলে সেই সময় সে রহমত পেয়ে থাকেন। মহান আল্লাহ পাক বলেন যে আমি সেই রহমতে ক্ষান্ত হইনি, তার আমলের থেকে আমি 10টা